انا دابا شاد الطريق غادي عند سميرة اللي كاينه في هولندا في امستردام. بطبيعة الحال سميرة اللي شاد عندها الطريق ان شاء الله باش ندير ليها اعلان ديال الزواج واللي غتلقى ليها في المطار ديال الرباط. بطبيعة الحال هي قالت لي اخويا شفيق بغيت انا جاية للمغرب باش دير لي فيديو وبغيت تشوف لي شي راجل يكون في اوروبا ولا في المغرب. قالت لي انا اخويا شفيق واقفة على الزواج اللي هي هذه، وبطبيعة الحال هي عمرها ما تزوجات، صاحبات دارت علاقات. قالت لي اخويا شفيق ولكن انا ما بقيتش بنت، انا مراة وبغيتك توقف معايا حتى نلقى شي راجل اللي يقبلني كما انا. قالت لك درت اخطاء في حياتي والحمد لله دابا بغيت نتزوج وندير الوليدات. وبطبيعة الحال قالت لك العمر ديال الراجل يكون من 29 سنة حتى ل 47 48 سنة، ولو مطلق ولا مات ليه المراة ولا عازب. واللي مهتم بالسيده وبغاه يتواصل معايا في الواتساب، اللي الرقم ديال الواتساب هو 00 212 7 67 18 65 82، والرقم الثاني اللي هو 00 212 6 48 75 04 59. عرفتوا شحال تزوجوا من التعاليق؟ عرفتوا شحال اللي داروا من الكومونتيرات؟ اسمك وسنك ومدينتك او الدولة اللي عايش فيها في هذا الفيديو اللي باغيين يتزوجوا، اللي العزاب والمطلقين والارامل، بزاف المئات اللي تزوجوا حتى من التعاليق ودبروا على راسهم. واللي بارطاجا الفيديو كيتفاعل مع الفيديو يصيفط لي غير screen في الواتساب بانه بارطاجا اول عروض زواج ليه انت ولا انت، ونوقف معاك تتزوج لانك كتفاعل مع الفيديو. برنامج زوجوني مع شفيق، نتلاقاو فيديو اخر.